احنا عاود في مرتيل جينا واحد مطعم ريستوران، اخويا مراد كيستنى على الماكله، وحنايا ندورو شويه نشوفو هادشي كيف داير هنايا. فورغ تشابلو فورغ زيتونه ياك لا السلام عليكم. وعليكم السلام. صباح الخير. ضروري شديد الواعر اخويا صاحبي. شوف يا السكسو ها معسل معسل. بسم الله لا يعطيك الصحة اخي ديالي. ستيك ميكولي ديالك مراد هادي وهادي ها شوف كي جات. شنو عندك تما انت؟ انا شنو عندك تما خويا مراد؟ ايوا السكسو باللحم اخويا زيد معمر بالخضرة والخضرة الزبيب صحة خويا مراد. السلوى يعطيك الصحة. شكرا درنا واحد الله يسلمك. شكرا صحتكم. درنا واحد الله يحك معاكم. بالودروا الماكلة ديال مارتيل هذا. مارتيل احنا ضربنا السكسو ديال مارتيل. بسم الله. السلام عليكم. بغا يشوفوا الا كاين شي الحوت باش يتغداو بها هاد العشيه ولا لا صاحبي. سلام باينك ياك مزيان. السلام عليكم.
السلام عليكم. جايد مليح يحفظ ربي. واش كاين شي الحد اليوم ولا ناقصه؟ نكون غير خير ان شاء الله. ما شاء الله. سلام. جالسين بعد يدكم هنايا. ما شاء الله. واسبع. واسبع لنا. واسبع. لا ما يصورش. ما شاء الله الدراري ما شاء الله. هاي انا امور رمينا. الحوت حي عاد الدراري كتشوفوه عاد حي. يلا خرج من البحر. تحتكم وجاي. السلام عليكم. جينا معمرة ياك؟ ها؟ دير فيديو ولا صور؟ واش بتصور؟ فيديو راه كان نخلصها ولا بس. راهي جانا زعما ضياف نتغداو هنايا ونزيدو 10 دراهم وكثر. هذا كنت طيب هو هذا وصافي. هادشي اللي بغينا حنايا. ديك عقلاه ديك انا مولف مع كوزينه فين ما كاين شي كوزينه دخلت بها وكيعجبني هذا الشيء. نعم فين ما كاينش الله يحفظك. بروفيل فوتو كلور راه كيبرين. هناك البروفيل كلور خوتي موجود اخويا. السلام عليكم. لاباس؟ مبروك. السلام عليكم مجاهد مخلاح. شنو فرح؟ هي النوع د الزريعة موجودة الدراري كتشوفوا ولا لا؟ عمرنا شوية دابا درنا شوية د الزبيب وشوية عمرنا شوية اخايا عمرنا درنا شوية ديال اش اخي؟ درنا شوية د الزبيب. كاين هذا دوق شي وحيد دوق كل هذا بالجلجلان ها هذا بزريعة الكتان شي حاجة مقيمة شي حاجه الاخرى ماشي الحرور اللي هذه بابريكا وصافي ياك؟ هذه حاره ولا ماشي؟ هذه الحارة خويا ولا ما حارة؟ دير لي 1 2 دراهم. أنا خويا درنا شي تقليط انا من هادي واللي حار خلطوم ودير لي شوية عاود الزبيب وشوية قهوة. شحال ندير بينهم نزيد ولا برك؟ برك
ها بارك. ها هي. الزبيب شنو اخر؟ ودير معاه شي تخليطه ديالو ميكس على حسب يدك. شوف انت واش كيجي معاه. ها اللوز كيجي معاه. ها اللوز شويه الزبيب حاجه اللي كتمشي معاه. والكاوكاو. عبدك ها الله يحفظك صافي. هانس. الهنديه واش دريف ولا التيطوا؟ لا هذه الداخل. هذه الاخرانيه ديال الداخل. كليتها في الصويره تا هما عندهم تما. في الصويره كتجي من الصويره. كليتها تما في الصويره. يلاه كنت قاعد تما. الله يحفظك. الله يحفظك. واش عندنا الفحم ومجاهدين نجي نصوروك عاود. وجدنا الفحم نجيو نهزو شي واحد. خاصنا شي حاجه مزيانه ما تصوير حنا مصورين. نمشي غير انا يوماما. هادشي اللي كنشوف قدامي حدا الطابله وصافي. هادشي اللي عندي مهم. باش نكون عندي جوج فيديوهات. بحال انا عندي. ديك لو الرجال يتفاهموا. سبيكينا معلم سبيكينا الحفايش. سكني درلانس. الله يحفظك. تحياتي عندكم. تحياتي مجاهدين الريف. مرتين حلويات. مرحبا بكم الحلويات مرتين. مولاي دريس. مولاي دريس ما شاء الله. ايوا عمرنا شي تعميره المعلم عمرنا شي. هاي الله يا ودي معليش. دوش شدني من الهي باش تبعني اذبح العالم. يا ودي انت على العالم. دوش شدني من الهي. باش حاجه. واخا والله يا ودي. نحيد لك الكاسكاد. مرحبا بك اخي. وندير لك التهريسه تاع نهار دير السوق. شي تهريسه هي هادي. هاكا مال. ايوا نهار السوق هذا طن هكا. شنو فيها كامل هاد الحلاوه؟ شنو الانواع اللي فيها؟ كاين الانواع ديال اللوز، كاين الكاجو، كاين البيهطاج، كاين النوكا، كاين كاوكاو، كاين الشكلاط، ما شاء كاين الله. زريعه كتان، كاين الجنجلان. اللي بغيتي هادشي مصوبه هنايا في البلاد. تنصايبوها في البلاد اخاي، تنصاوبها على يديا. بغيت تشوف كاع من نصنع يلا. ومرحبا بكم. ايوا وحنايا في مارتيل. مارتيل مع بلايا فاس وفاس. جمهور العصر تلاقاو حسب السكر هذا. وشنو كاين عاود؟ الزنجبيل، البرودات، الجواع، وحده كدير في العصير تاع هذه ولا؟ بحال الحسن. بحال شي معقد. هما بطاط. وهذاك السكنجبل فين كدير؟ هذا كنعصرو مع قصص السكر. مع قصص السكنجبل، عصير السكر والحامض والسكنجبل. ما شاء الله. الله يحفظك يا مجاهد. شي واعر انا ذقته بعدا. والله انت ما تكون معايا. عصير البامبو الدراري. هذا تشوفوا. بيو سور لطيف. حاجه بلديه. ما كاينش بلديه ما نعصروها. نمشي. ما شاء الله. بسم الله. قدامه دابا. شوف هي اديني مزيان. بسم الله. صحة. يعطيك الصحة. معليش كان عندنا شي حاجة كنقطعها كنوصل داكشي بروفيسيونيل. ماشي هكذا. ما داكشي. حنايا الدراري الله يدير المارتيل. بقاو معنا نشوفوا هذاك. خلينا اللي كلينا وما خلينا اللي شربنا. بقاو معنا. مارتيل واعرة. Don't like this.
c'est un 28 là. Non, c'est une seconde. Il est dans le gros de tennis terrain là, Marty, dat is Marty dit. فين التشيواوا؟ ها التشيواوا ها فين؟ والله لا ايوا فين الغزال؟ بحالو ديدي بحالو ايوا فين الغزال فين؟ شنو هاد الريشي؟ ما شاء الله يا تشيواوا شنو سميتو؟ سميتو ميلو ميلو وين ميلو؟ سلم علينا ميلو شوف هنا اخي